السلام عليكم شباب. مثل ما راويتكم مقدمة اللعبة، بس اراويكم اللعبة عن شنو بالضبط. طبعا هلا شفتوه قبل المشهد هاي كان بالنسبة لي انا اسهل رئيس باللعبة يعني. حلو، انزين. اليوم شباب بعطيكم رايي ومراجعتي وتقييمي حق لعبة ريتيرنال حصرية بلاي ستيشن. انزين. طبعا كل واحد اللي شاف اللعبه يعني استغرب، ولا شنو هاي اللعبه. حتى انا اللي شفت اللعبه يعني قلت شنو هاي اللعبه، يعني اول مره اشوف شيء كذي. يعني توقعت الشيء شبيه مثل ديث ستراندنج، شفته في الفضاء وشي وتمشي. بس لا، طلعت كلش اللعبه غير. اللي مسوين اللعبه هذه نفس اللي مسوين لعبه ريزوغان على البلاي ستيشن 4. تذكرون ريزوغان اللعبه؟ الطيارات والوحوش يطلقون عليكم كأنه مطر رصاص. زين، هاي ماخذين اللعبه مسوينها 3 دي، يعني تخيلوا اللعبه تقريبا سريعه. زين، والرصاص يجيك مطر في اللعبه. يعني in other words اللعبه مو بسهله، اللعبه صعبه. زين، وما تناسب الكل، يعني مو باي شخص يشتري هاللعبه بتعجبه. لها اللعبه هذه لها جو معين، يعني ناس جوهم هاللعبه اللي يحبون هالنوعيه من اللعبه. لان الحين بذكر لكم كل شيء بالترتيب. نبتدي اول شيء بالقصه. طبعا انا في مراجعاتي دائما ما احب اتعمق في القصه عشان ما احرق على الناس. لكن القصه عباره عن شنو؟ مره رائده فضاء يعني تنزل على كوكب، وهالكوكب يدخلها في لوب. كل ما تموت ترجع، كل ما تموت ترجع، فهي تحاول انك تواصل وتفك هاللوب وتشوف شو السالفه يعني. فبالنسبه لي انا القصه كانت عاديه، يعني ما فيها ذاك الواو ولا شيء عود ذي، بس قصه كانت زينه يعني. انزين، ننتقل الى اسلوب الجيم بلاي في اللعبه. هني وايد بشرح لكم. المهم، الجيم بلاي في اللعبه شلون؟ لا تتوقعون انها لعبه نفس انشارتد واللعبه نفس ذا لاست اوف اس، انكم عندكم سلاح وتنخشون في كفر وتنطرون الانمي وتطلقون عليه. لا، كلش غير. هاي اللعبه سريعه، يعني ما عندك وقت تنخش، ما عندك وقت يعني حتى تفكر، لازم بسرعه تذبح الانميز وانت رايح يعني. فاللعبه فاست بيست شوتر، يعني صايره ثيرد بيرسون شوتر ومغامرات في نفس الوقت. زين، اللعبه عباره عن انت شخصيه تنزل بالطياره، الطياره مالتك تصير كراش داخل الكوكب وتدش المرحله. حلو. المرحله تحصل سلاح واحد، او شيء تبتدي سلاح تعبان مسدس يعني. وانت تواصل تقدر تحصل لك اسلحه، لوت، ابجريد، من هالناحيه من النوعيه من الالعاب يعني. لكن هني المشكله، اذا مت في اللعبه ترجع من اول، تخسر سلاحك، تخسر الابجريدز، لكن تخلي الكي ايتمز لك. الكي ايتمز ما يروحون. مثلا شنو كي ايتمز؟ حصلت مثلا سيف. انزين، هاي السيف يظل معك، الميلي اتاك يعني يظل معك، الخنجر او السيف وات ايفر تبي تسمونه يظل معك ما يروح حتى لو مت. حصلت الجرابلينج هوك يعني يود يسحب، يظل معك اذا مت. فمفاتيح حصلتهم يظلون معك. الاشياء اللي تروح عليك، الاسلحه، الابجريدز، الاشياء اللي تطور اللاعب تخليه اقوى، هاي كلها تروح وتبتدي من اول. لا، وازيدكم من الشعر بيت. العالم يصير شو اسمه ريفرش، يصير غير ار ان جي يعني راندوم. يعني تدخلون العالم تفكرون اوه حافظين المرحله حافظين بيبان، لا، يتغير كل شيء. فاللعبه عباره عن عالمين، كل عالم فيه 3 مراحل وكل مرحله بوس. زين، الجود نيوز ان اذا ذبحت البوس مو لازم تذبحه بعمر. يعني ذبحت البوس الاول ومت عند البوس الثاني، صحيح انك ترجع الى المنطقه الاولى، لكن البوس الاول مو لازم تقتله، فتقدر تركض وتدخل المنطقه الثانيه. لكن بس دخولك للمنطقه الثانيه وانت تركض، الوحوش اللي يطلعون لك يمكن اقوى من البوسات بعد، ويطلعون لك يعني الوحش يطلق عليك يجيك مطر الرصاص اللون، يعني ما عندك لازم كله تلعب دوجنج. كنت اتمنى في اللعبه يحطون باري وشيل، بس ما في للاسف. فلازم وايد يعني تستغل حبه الدائره الدوج عشان تطوف الرصاص وهالاشياء. طبعا الايتمات في اللعبه، شنو المشكله في الايتمات اللي في اللعبه في الجيم بلاي يعني؟ لان تشيل ايتم معين في ايجابيه وفي سلبيه، يزيدك شيء ويقصرك شيء. مثلا يقول لك بزيدك ديفنس 10%، لكن اذا تشيل ايتم تنقص لايف مثلا. شوفوا شلون في بوزيتيف ونيجاتيف افكت في كل ايتم يعني. اقول لكم اللعبه يعني مسوينها بطريقه حلوه، الجيم بلاي مالها وايد حلو سريع، لكن يعني تتنرفز وانت تلعب، لأنها وايد صعبه اللعبه مو بسهله، وانا متاكد في ناس جوهم هاللعبه. طبعا الجيم بلاي ماله وايد عجبني انا الصراحه، صاير يعني حق الهارد كور بلايرز، يعني تركض بسرعه ودوجينج وتطلق وتشوف اي نوعيه سلاح تناسب. انا شخصيا حبيت، يعني اعطيكم نصيحه من الحين، برايي انا اقوى سلاح في اللعبه سلاح السم.
يعني كنا جرنيد لونشر يطلق السم اسمه جلاند شيء كذي. فهاي كان يعني يعدم الانميز عدام الصراحه، يعني وايد يطير دمه، تضربه وينقص اللايف ماله بسرعه. فركزوا على هالسلاح في اللعبه اذا حصلتوه دائما استخدموه، الجلاند ويبن يطلق سم. انزين ننتقل الى الجرافيكس. الجرافيكس في اللعبه الصراحه روعه، يعني 4K و60 فريمز وستيبل اللعبه، ويعني الاجواء اللي في اللعبه شلون انت في كل عالم لونه غير، مثلا عندك عالم مثلا في الغابه، انت عالم في الصحراء، عالم في الثلج. فيعني الالوان في اللعبه حلوه صراحه، واللعبه 60 فريم يعني تحتاج 60 فريم، ما تقدر تلعب اللعبه 30 فريم لانها سريع، فتعتمد على السرعه اللعبه. انزين شباب، الاشياء اللي ما عجبتني في اللعبه يعني بقول لكم، يعني في وايد اشياء يعني كانوا يقدروا يصلحونها في اللعبه. اول شيء يعني هاي طبعا رايي الشخصي في الاشياء اللي انا ما حبيتها، لان في ناس يمكن يقول لك لا هاي الشيء من اللعبه نفسها واحنا نحبه. فالمهم الاشياء اللي ما عجبتني في اللعبه انك لو تموت تعيد من اول. يعني انا ابى العب لعبه مغامرات، وانا متاكد وايد منكم يبون يلعبون لعبه ويخلون التطويرات اللي عندهم ويخلون اسلحتهم ويخلون كل شيء عندهم يواصلون في اللعبه كاي لعبه ثانيه. لكن هاي اللعبه اذا تموت خلاص كل شيء يضيع عليك. طبعا هاي انا ما عجبني في اللعبه. يعني الشيء الثاني مثل ما ذكرت في الجيم بلاي، ما عندكم الدرع مثلا تصدون فيه رصاص ولا شيء، او باري مثلا وحش يضربك تقدر تعطي باري. هل ما في للاسف. الشيء الثالث اذا بنت اللعبه او كرشت عليك البلاي ستيشن وقف عليك يعني، او بنت الجهاز خلاص تعيد من اول، يعني كنا كمت يعني. فهاي بعد شيء يعني اوقات انت تبي تلعب بس الجهاز ممكن طفى عليك بند عليك، فهاي سلبيه يعني انك تعيد من اول. فاتمنى ان يصلحون هالشيء ويحطون يعني وسلبيه بعد زايد ان اللعبه وايد صعبه. يعني انا خلصتها اوكي، قدرت اخلصها الحمد لله، لكن في ناس يمكن يبون يخلصونها ما يقدرون، لان اللعبه وايد يبي لها تركيز عالي وسرعه ذهنيه. اتمنى يضيفون ايزي مود حق الناس اللي مثلا ما يقدرون يعني يعيدون من اول، يعطونهم تشيك بوينت ولا ارواح زياده ولا اشياء زياده. المهم شباب، قلت لكم عن القصه وقلت لكم عن الجيم بلاي وقلت لكم عن الجرافيكس، ما بطول عليكم عشان ما تتمللون. اعطيكم تقييم النهائي حق اللعبه، تقييمي حق ريتيرنال 8/10. ليش اعطيتها 8/10؟ مثل ما قلت لكم كنت اقدر اعطيها تقييم اعلى، لكن السلبيات اللي فيها شوي قصرت منها. وبعد في شيء واحد، اللعبه قصيره يعني 6 مراحل. اذا واحد فنان هاردكور يعدي يخلصه في اقل من 10 ساعات، يعني بسرعه يقدر يخلصه في 10 ساعات. فكنت اتمنى اللعبه تكون شوي اطول ومراحل اكثر فيها وتعمق اكثر في القصه يعني. لكن احس انا 8/10 تقييم مناسب يكون حق اللعبه، يعني ما بظلم اللعبه ولا برفعها وايد. فانا احس هاي التقييم يكون مناسب حق اللعبه، اللهم السلبيات اللي فيها، واذا كانوا مطولينها شوي زياده كنت عادي اعطيها 9/10. المهم شباب، لا تنسون تشتركون في القناه واعطوني رايكم في اللعبه في الكومنتس، لايك ديسلايك على راحتكم. مشكورين وما قصرتكم، ونشوفكم في الفيديو الجاي.